كفتة الحاتي في البيت من غير فرن ولا فحم، السر كله في مكون بسيط بيخليها طرية وطعمها احلى من المطاعم. قبل ما ندخل على الوصفة، انا سارة احمد. لو اول مرة تشوفيني، لو عجبتك الوصفة اعملي لايك وشير، ويلا بينا ندخل مع بعض نشوف الطريقة. اول حاجة نجيب نص كيلو من اللحمة، ونجيب بصل مبشور ونصفي منه المية وننزل بيه، وبعدين ننزل بالبقدونس مفروم والتوابل، بهارات وفلفل اسود وملح بس، ومعلقه دقيق، ده السر، ومعلقه من البيكنج باودر. الدقيق بيشرب السوائل، والبيكنج باودر بيخليها مش مكتومه. نفضل نعجن فيها لحد لما تعمل معانا خطوط كده. بعد كده نشكلها على اي حاجه. بعد كده هنفضل بقى نصبع فيها بالحجم اللي انتوا تفضلوه، بس الافضل ان هو يكون متوسط كده. ممكن لو عندكم اللي هي عصيان الشيش ممكن تشكلوا عليها وتحطوها على النار بيها، بتبقى افضل. بنشكله وبنعمله بصوابعنا كده بحيث ان هو ياخد كأنك عاملاها مشوية على الفحم. شايفين الطريقة سهلة ازاي؟ كده خلاص خلصنا الكمية. المفروض بعد ما نخلص كده نسيبها في التلاجة تتشمع شوية، بس انا عشان مستعجلة عملتها على طول. لازم نسخن الجريل، يعني مش ننزل بيه غير لما يسخن خالص. بعدين بقى ننزل بالكفتة عشان تاخد الصدمة. عشان اول ما اخدت الصدمة نقلبها بقى على الوش التاني. ننزل بقى بباقي الكمية. شايفين الكفتة ما شاء الله مش كشت، وفضلت زي ما هي محتفظة بالسوائل بتاعتها، لحد لما نسيبها بقى على النار هادية شوية. نجهز مع بعض الطحينة. نزلت بالطحينة وفصين توم مهروسين وبهارات وملح ومية بقى على حسب ما تشوف القوام معاكي. يعني انا هنا زودت مية تاني لان لقيت القوام تقيل، ولازم تنزلي بمية سخنة. هنا حسيت ان هي خفيفة فنزلت بمية تاني. فالمقدار ده انت اللي بتبقي شايفاه. بعد خلاص ما بنخلص بننزل بقى بعصير ليمونة. كده خلاص القوام بتاعها بقى كويس، ولو حطينا كمان في التلاجة هيتقل اكتر. شايفين شكلها بيتكلم عن نفسها. نزينها بقى بأي حاجة. انا هنا زينتها مش عارفة. كده خلاص الكفتة جهزت معانا. بنفرش في الطبق اي خضرة عندك. ونطلعها بقى. شايفين مش كشت، فضلت على حجمها وشكلها وطعمها بيتكلم عن نفسه. نرش عليها شوية بقدونس برضو من فوق كتزيين يعني. شايفين منفوشة مش مكتومة.
طعمها والله خطير، لازم تجربوها. لو عجبتكم الوصفة متنسوش تعملوا لايك وشير. باي.